عسلامة الناس الكل تسمعوا فيا؟ على الأقل واحد يتفاعل معايا. ايه مدام. باهي تخي بيان. الوغ تخي بيان، عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. دونك جوست سامحوني على شوية الروتار هكايا، مشاكل تقنية. دونك المبادرة هذه عملتها كيفي سكول بالتعاون معايا أنا إيمان سيسي أستاذ إعلامية. اليوم إن شاء الله باش نقدموا لكم، باش نعملوا لكم اون سيونس باش نعملوا فيها initiation au langage Python. Donc je vais partager mon écran. قاعدين تشوفوا في البارتاج معايا؟ Oui. Alors أنا إيمان سيسي. Très bien. Donc أنا إيمان سيسي أستاذ إعلامية مع كيفي سكول. إن شاء الله باش نقدموا اليوم une séance gratuite initiation au langage de programmation Python en utilisant la bibliothèque Turtle. Donc le Python هو c'est un langage حر فيه برشا حاجات، مي احنا اليوم on va spécifier السيونس نتاعنا للبيبليوتيك Turtle. قبل ما نبدا نحكي شويه على البايثون، ساعه اولا ماذا بيا نتعرف عليكم. تنجموا تحطوا لي في الشات بوكس نتعرف عليكم، نحب نشوف شنو هي النيفو نتاعكم، معناها تحطوا لي بريميرا، معناها تحطوا لي لاني سكولير الجايه انت في انا قسم، واذا كان عندنا دي زونيفرسيتير يقولوا معناها دي زيتيديون دونك يعرفوا بروحهم في انا فاكولتي يقراوا، ولا بوتيتر في انا شنو لو برونش. شنو اخر اون اتوندون انا قبل ما نبدا الانيسياليسيون تاع اللانجاج دو بروغراماسيون بايثون عندي حاجه نحب نحكي عليها. تعرفوا اللي انتم الانفورماتيك تعرفوا اللي انتم الانفورماتيك دونك تبدل في لاني 2018 2019 دخل للبروميير اني من بعد عملوا لاني 2019 2020 البروغرام نتاع الدوزيام اني تاع الانفورماتيك كله تبدل. السنه في التروازيام اني السنه باش يتبدل، مي اللونجاج البروغرام مازال ما نعرفوش عليه شنو بالضبط. دونك الجماعه اللي كان عندنا جماعه معانا لهنا التروازيام اني، دونك باش نستناو مع بعضنا الناس الكل الرونتري سكولير باش نشوفوا البروغرام شنو فيه، والبروغرام نتاع الباك هذاك الباك باش يقعد البروغرام قديم وعام الجاي ان شاء الله يتبدل. دونك فيما انا قاعده نعمل في البريزونطاسيون نتاعي على باش نعطيكم، باش نعمل ان بالاياج ان فيت، باش نقول لكم كل نيفو بريسك شنو هو البروغرام نتاع الانفورماتيك نتاعو، والفورماسيون نتاع اليوم شنو هي. الفورماسيون نتاع اليوم اكيد باش تنفع الناس الكل، مي بالضبط في انا بارتي من البروغرام باش تنفعوا اكيد تاخذوا فكره الناس الكل على البروغرام نتاع الانفورماتيك دو، على الكونتوني دو لا فورماسيون دو. Entre temps, كما قلت لكم une fois نكمل البريزونطاسيون تاع البروغرام pour tous les niveaux، نحب نعمل طلع الشات بوكس ان شاء الله باش نتعرف عليكم. بالنسبه للبروميير اني طون كومان والبروميير اني سبور، دونك عندهم 3 فولي اللي هي البرودكسيون نيميريك، التكنولوجي دانترنت، والبروغراماسيون روبوتيك. دونك لهنا البروغراماسيون عندنا بارتي بروغراماسيون بالنسبه لجماعه البروميير اني والبروميير اني سبور. كيفاش تتمثل في la résolution des problèmes et l'expression des solutions sous forme de code de programmation et développer le raisonnement et la pensée logique avec la bibliothèque Turtle. معناها première année يقراو Python avec en se basant surtout على bibliothèque Turtle. نتعدي تو الدوزيام اني. الدوزيام اني كل سيكسيون وشنو هي البروغرام نتاعها. دونك نبداو بالدوزيام اني سيونس دانفورماتيك، عندهم البونسي كومبيوتاسيونيل اي بروغراماسيون، عندهم الكل كوميونيكاسيون اي تكنولوجي انترنت، وعندهم لا جيستيون اي اناليز دي دوني. بالنسبه للبونسي كومبيوتاسيونيل اي بروغراماسيون شنو فيها بالضبط؟ فيها سورتو l'exploitation des concepts algorithmiques, la décomposition des problèmes en modules, et on va utiliser bien sûr باش ناخذوا احنا les algorithmes هذوما et si on veut tester ces algorithmes sur l'ordinateur, on doit utiliser un langage de programmation اللي هو Python. اما بالنسبه للبيبليوتيك اللي لقيناها في البرومييرين نجموا نتعرضوا لها في الدوزيام اني سيونس دانفورماتيك، اما ماهيش هي الحاجه المهمه. بلوتو لهنا بالنسبه للدوزيام اني سيونس دانفورماتيك ركزوا على تو سكي الغوريثميك، ريزونمون، بونسي كومبيوتاسيونيل، بونسي لوجيك.
بوتيت تقولوا انتم هذه قاعده تحكي في كلام صعيب صحيح. تو سكي تيوريك جينيرالمون راهو يبدا صعيب شويه مي افيك لا براتيك بوتيت ان شاء الله اذا كان نسقنا معك في سكول باش نعملوا دي سيونس بالنسبه للدوزيام سيونس انفورماتيك دوزيام سيونس دوزيام ايكونومي دونك بطبيعه الحال الرؤيه باش تكون اوضح اون براتيكون. مي لهنا جوست انتم افهموا اللي البيبليوتيك اللي تقراوها في البروميير اني واللي تتمحور عليها الفورماسيون تاعنا ان شاء الله راهو نجموا تتعرضوا لها بالنسبه للسيكسيون سيونس انفورماتيك نجموا تتعرضوا لها مي ماهيش هي لا باس جوست معناها نجموا نتعرضوا لها دو باساج. به معنا من بعد الدوزيام اني سيونس دوزيام اني سيونس عندنا بونسي كومبيوتاسيونيل و بروغراماسيون كوميونيكاسيون اي تكنولوجي انترنت. بالنسبه للبونسي كومبيوتاسيونيل اي بروغراماسيون في الدوزيام سيونس يخطف شويه البروغرام نتاع الدوزيام انفورماتيك مي بيان سور جوست كيما تقول انت اي انكلو في البروغرام نتاع الدوزيام سيونس انفورماتيك فيو اللي الدوزيام سيونس انفورماتيك يقراو 5 سوايع في الجمعه. الدوزيام سيونس عام في لاني سكولير اللي فاتت كانوا يقراو ساعه في الجمعه لاني سكولير هذيك شو اللي يقراو ساعه ونص بيان سور سي با لو ميم فوليوم اورير دونك اما فما بارتي من اللي يقراوها جماعه الدوزيام سيونس دانفورماتيك يقراوها جماعه الدوزيام سيونس معناها كيما نقولوا احنا مثلا اللي يقراو جماعه الدوزيام سيونس دانفورماتيك في تريميستر يقراو جماعه الدوزيام سيونس في عام مي سي توجور لا ميم لوجيك اللي هي tout ce qui est esprit critique, résolution des problèmes, pensée computationnelle, logique, élaborer des algorithmes. واما نستعملوا بايثون كانفيرونمون دو بروغراماسيون معناها البايثون ماهوش هو السيس ماهوش هو الباس جوست بايثون سي ان شوا باش نعملوا بيه لو تيست دي لامبليمونطاسيون دو نو سوليوشن الغوريثميك. بالنسبه للدوزيام اني ايكونومي اي جيستيون عندهم بونسي كومبيوتاسيونيل اي بروغراماسيون عندهم لا كوميونيكاسيون اي تكنولوجي دانترنت وعندهم اناليز دي دوني. لكن لهنا البونسي كومبيوتاسيونيل اي بروغراماسيون نتاع دوزيام اني ايكونومي اي سيرفيس اي دوزيام اني ايكونومي اي جيستيون تختلف تماما على البونسي كومبيوتاسيونيل نتاع دوزيام سيونس ou deuxième science d'informatique dans le sens si on va résoudre des problèmes mais on va résoudre des problèmes de gestion de données c'est-à-dire des données on va les analyser les interpréter les argumenter les critiquer d'ailleurs les bibliothèques qu'on utilise comme la bibliothèque Turtle pour faire des graphiques comme d'autres bibliothèques donc les bibliothèques qu'on va utiliser le programme de deuxième année économie et gestion mais les bibliothèques qu'on utilise بالنسبه للدوزيام سيونس انفورماتيك اي دوزيام سيونس مي مانيش باش نخرجوا من نوسيون نتاع الريزولوسيون دو بروبليم والريزونمون والاسبري كريتيك والاسبري لوجيك انسي دو سويت. به دوزيام اني لتر ما عندهمش بروغراماسيون ما عندهمش بايثون جميل. بالنسبه للدوزيام اني في التروازيام اني كيك نقول لكم انا من توا راهو بالنسبه للبروغرام نتاع التروازيام اني ما عندنا عليه حتى فكره لحد الساعه هذه ما عندنا عليه حتى فكره. دونك الفورماسيون هذه نتاعنا 3 سيونس غراتويت هذه ان شاء الله واللي باش تليها ان شاء الله دوطخ سيونس باش تكون initiation au langage de programmation Python en utilisant la bibliothèque Turtle. Donc نقول انا لهنا bibliothèque Turtle ايش معناها؟ معناها c'est un module graphique du langage de programmation Python. معناها احنا on fait appel à la bibliothèque Turtle pour dessiner des formes, pour dessiner des graphiques. ابار البيبليوتيك تورتل خاطر يقول قايل تو هي الفورماسيون هذه لشكون؟ هذه الفورماسيون هذه لاي واحد انتريسي باش يتعلم بايثون بيبليوتيك تورتل. الكلام ده كي باس دو لا 9 اني على بروميير اني معناها اللي سني هما ان شاء الله في لاني سكولير الجديده باش يقراو بروميير اني باش يقراو بيبليوتيك تورتل. بالنسبه لجماعه الدوزيام اني بيسكو هي جينيرالمون الموديول هذايا البارتي هذيا بايثون نقراوها في التروازيام تريمستر فيو الظروف اللي صارت نتاع الكونفينمون دونك نتصور اللي الاغلبيه نتاعكم ما قريتوش البيبليوتيك تورتل والبايثون دونك نجموا تقولوا باش تكملوا البروغرام نتاع البروميير اني. وبيان سور احنا ابار ان باش نقراو البيبليوتيك تورتل on va introduire d'autres notions de base d'autres notions de base اللي باش تستحقوهم في الدوزيام اني في الدوزيام اني ان شاء الله. d'autres notions de base معناها qu'on va les combiner avec la bibliothèque تورتل. معناها انتم في الدوزيام اني الباز ماهيش بيبليوتيك تورتل اما زيد لي نوسيون دو باز الاخرين اللي انا نحن ان شاء الله باش نتعرضوا لهم باش نستغلوهم مع بيبليوتيك تورتل وزيد نجموا نستغلوهم في دوطخ كونتكست. بي جو في انا لهنا اريتي لو بارتاج ماذا بيا نتعرف على الببليك اللي بحذايا اليوم يساجي دو 6 بيرسون. مرحبا بكم الناس الكل. دونك جو في اريتي لو بارتاج
passe deuxième année, passe deuxième science, donc يبقى deuxième science, passe troisième. باهي هيبه فما مادام فما طفله تحب على ايدي والمود باس باش تدخل خاطر اليوم ما حبش يدخل لها دخلت صاحبتك هيبه سي بون باهي deuxième science BCP le Qrouan passe deuxième info deuxième science première année deuxième science donc الكلكم deuxième science troisième scientifique باهي مرحبا بكم الناس الكل بون انا زربت شويه لهنا في البروجرام علاش باش ما ناخذش برشا من وقت الحصه اللي هو كونساكري للبيبليوتيك تورتل دونك هذاك علاش اللي عنده سؤال في الكلام اللي انا كنت نحكي فيه ينجم il peut lever sa main وياخذ الكلمه مي انا جست زربت باش نتعداو نبداو في الفورماسيون فما سؤال تسمعوا فيا s'il vous plaît Oui. تسمعوا فيا دونك اذا كان فما سؤال vous pouvez lever la main تفضلوا في اللي كنت نحكي فيه باهي تري بيان بون كيما قلت لكم زربت شويه خاطر نحب نتعدى للكونتوني دو لا سيونس ان شاء الله دونك توا باش نمشي بشويه اول حاجه دونك باش نعاود لهنا جو بارطاج مون ايكران مره اخرى الوغ شنو هما لي زوبجيكتيف نتاع السيونس هذه ونتاع الفورماسيون الجايه ان شاء الله ça sera s'initier à l'utilisation du code en utilisant le langage de programmation Python et on va écrire un code de programme pour résoudre un problème simple. Donc, هذوما les objectifs نتاع السيونس هذه ونتاع les formations الجايين ان شاء الله. باهي لهنا وقت اللي نحبوا on écrit un code Python donc automatiquement on doit passer par l'installation d'un logiciel. لهنا bon هذوما ce sont deux exemples de logiciels MU ou Tony par exemple. فما d'autres logiciels معناها il suffit d'entrer sur Google تكتب مثلا logiciel Python تو تلقى روحك اللي انت تلقى plusieurs ce qu'on appelle éditeur Python نجم تهبط اي واحد فيهم وتخدم به اغلبيتهم ils sont free. مي انا علاش ننصح بتوني و MU على خاطرهم ليجي بالنسبه للاورديناتور معناها ما ياخذوش برشا اسباس في الميموري في الديسك دور داكوغ وخفيف وجينيرالمون ما فيهمش مشاكل نتاع انستالاسيون. دونك انا اللين هذايا هبطوا على الجروب ما نعرفش اسكو vous avez installé توني ولا سينو توا انا هاني باش نعاود نحطه في الشات بوكس هوا alors s'il vous plaît prière s'il vous plaît de télécharger توني. انا لهنا ماذا بيا وقت اللي انا باش نبدا نخدم بايثون توا avec la bibliothèque turtle ما نعرفش اسكو فما شكون ديجا معناها مش ما نعرفش فما شكون ماذا بيا انا تخدموا معايا دونك فما شكون منكم برشا مادام انا عندي تري بيان دونك انا عندك بايثون تري بيان للي ما عندوش بايثون سي فو بلي ما نعرفش ماذا بيا نشوف شكون باش قداش من واحد باش نستناه لو طون اللي فوزافي تيليشارجي بايثون اي فوزالي لانستالي. تنجموا سي فو بلي تتفاعلوا معايا على الشات بوكس باش نعرف تقريبا قداش نخلي لكم وقت هو ماكسيم ماهوش باش ياخذ اكثر من درجين. دونك نبدا شكون عنده اورديناتور وباش ينستالي بايثون ساعه حطوا لي في الشات بوكس سي فو بلي وي نو باش انا نعرف على الاقل. تسمعوا فيا سي فو بلي؟ باهي لا اي نستنى ما يسالش انا لا انا نستنى مي جوست نحب نعرف انا جوست نحب نعرف انتم توا لهنا انتم لهنا توا 6 بارتيسيبون دونك انا ماذا بيا لي 6 بارتيسيبون ماذا بيا لي 16 بارتيسيبون يهبطوا بايثون يتيليشارج بايثون من السيت اللي انا كو جو فيان دونفويي وينستاليوه على الاورديناتور نتاعهم. بقى فما بوتيتر شكون ما عندوش اورديناتور
دونك انا جوست باش نعمل هكا ان بتي سونداج ولا اون بتيت استيماسيون اي جوست اون بتيت استيماسيون نتاع وقت قداش انا باش نقعد نستنى تقريبا لو طون où vous avez téléchargé le Python et vous l'avez installé هكا هو. دونك انا ما عندكش مثالش بيان سور تولي تتبع معايا يا ايمن جو في بارطاجي مون ايكران. وي ام ديجا انستالي. حمادي اش معناها جو لي ديجا انستالي. عندك بي سي مادام بي تري بيان هبه. دونك سي تو بلي هبه تيليشارج بايثون وانستال لو. هاني نستنى فيكم. انا مدام دونك انت مدام معناها عندك بي سي ولا عندك بايثون ولا نستناك؟ مدام اللين وينو؟ اي tout de suite je vais le repartager. لحظه بركه. فوالا لا استنى دقيقه بركه. je vais le repartager. voilà. يظهر لي جو في فير لابيل ونسال بالنسبه لعلي. علي سيل فو بلي كانت نجم تكومونيك مع تشات بوكس. دونك علي عندك اورديناتور ولا نستناك ولا؟ دونك نستناك ولا؟ خلينا نشوف قداش من واحد باش نستنى تقريبا. علي كان تسمع فيا؟ علي ما عندكش اورديناتور. اوكي اسمع لحظه مدام باهي نستنى معناها اسمع عندك اورديناتور وقاعده تيليشارجي باش تنستالي. عيدي عيدي وبلال. دونك ما عندكش اورديناتور عيدي. اوكي بلال عندي بي سي تري بيان. نذير قاعد به شكون؟ لحظه بركه بالله يا جماعه. دونك بلال كان تسمع فيا؟ بلال لا. به داكور. بشرى جوست قولوا لي ليه ما عنديش والا نستناكم والا بايثون انستالي تو بور لو مومون. اسمع مدام. نعم 1 minute. تفضل بشرى. وي وي بشرى على شنو 1 مينيت سامحني؟ سي بون عندي بايثون. تري بيان. دونك بشرى سي بون. امنه دونك باهي هاو حمادي اقترح عليكم اون بتيت سوليسيون. قال لكم فما اون ابليكاسيون بايثون ابلي بي دروا 3 تنجموا تنستاليوها على السمارت فون. باهي وين وصلنا؟ دونك امنه لا يا بلال ما حشتناش بالكام. بلال احنا جوست حاجتنا بعثت لكم انا اللين توا. هاني توا باش نعاود نبعثه. لحظه بركه. اللين هذاك انت تنستاليه. دونك فيه اللوجيسيال توني تيليشارجي وتهبطوا على الاورديناتور نتاعك. مانيش مسحقين للكام ليك انت جوست باش انا كي نبدا نخدم عامله البارتاج ونخدم انت تخدم معايا. به الوغ بالنسبه لامنه نو مدام. به بالنسبه لامنه بالنص النمرمون قالت لي وي بكري. ايه سي بون سبيت بايثون صحيت وسيم. الوغ ايه بالنسبه للسمارت فون حمادي قبل ليك اقترح عليكم من ابليكاسيون اسمها بي دروا 3. الوغ دونك حمادي سي بون. هبه
محمد قال لي نون بكري دونك اي مدام لحظه قاعده تخي بيان لي جو فوز اتون اي جوست قاعده نعمل في ان بتي سونداج هكايا. الوغ بالنسبه لنذير شوف يا نذير هو فما بلوزيور اديتور دونك نذير قال لكم بايثون وتوني احنا اللونجاج اسمه بايثون وهو فما بلوزيور اديتور فما بلوزيور لوجيسيال فما بلوزيور انفيرونمون اللي نجموا نهبطوهم على الاورديناتور باش نكتبوا ان بروغرام بايثون. parmi les éditeurs اللي انا ريتو اللي انا استعملته وحسيته ما يعملش المشاكل ما فيش دي بروبليم d'installation هو توني. Donc احنا on va utiliser ou on va programmer avec le langage Python en utilisant le logiciel Tony. Merci WM. Donc pi droit 3. Alors زينب نستناك زينب تعمل في التيليشارجمون. الوغ مادام قبل برشا مرات نحاول نصب بايثون ويجي في اخر نانستال شنو الفيرسيون. دونك بالنسبه لوسيم سؤاله مادام قبل برشا مرات نحاول نصب بايثون ويجي في اخر الانستالاسيون ما يحبش زعما من الفيرسيون ولا عليه شنو اش معناها تحب تنستالي تصب بايثون معناها فما اديتور دوكم كيما اعطيني اسمه اللوجيسيال اللي انت تنستالي فيه شنو اسمه خاطر انت تقول لي نصب بايثون تقصد بايثون اي دي او باغ اكزومبل. تري بيان نبيل صحيت. وسيم كان تسمع فيا تنجم تتفاعل معايا تنجم تحل ميكرو تتفاعل معايا. باهي امنه ليتس ستارت اوكي بات نستناو شويه صحابك باش نشوفوا بوتيتر فما شكون مازال ما صبش ما يسالش نستناوهم شويه اونكور كيلكي مينوت اون كومونس. شكون مازال يا جماعه ترى 3 مينوت وتحضر باهي تري بيان. انا ما زلت مدام اوكي اسمع اون فوز اتون اللي عنده اي اشكال يقول لي سيمو بلي. وسيم اذا كان تسمع فيا تنجم تتفاعل معايا. Madame, hey, ok, tu installes, ok, on vous attend, Zainab. Hein? Donc, Zainab, on vous attend. Les وسيم ما نعرفش انت توا خاطر حكيت لي على فيرسيون تاع بايثون اللي انت انستاليتها على الويندوز وما كملتلكش. دونك انا مانيش عارفه على انا لوجيسيال بايثون على انا انفيرونمون قاعد تحكي. وبالنسبه لتوني اللي انا توا جو فيان دو بارطاجي اللين تاعو هو ينستالي على الويندوز 7 وما فما حتى مشكله. داير من الحاجات اللي خليتني ناخذ ليديتور هذايا اللي هو نورمالمون ما فيش دي بروبليم دانستالاسيون. جرب هذا ترى. très bien هبه très bien وسيم. مدام بليز تقبلني
به هاني قبلتك اسمع. تخي بيان بشرى. فما تقريبا قبليك ايه قالت لي 3 مينوت. ايه كملت. ماذا بينا الناس كلنا نبداو مع بعضنا. خاطر لا باز نتاع الانفورماتيك هي البراتيك. ايه كان تسمع فيا سي تو بلي. توني قص ايه في التيليشارجمون ولا في الانستالاسيون؟ ايه بلوتو سامحني مش ايه امنه. امنه حطيت لي قص تحكي على توني قص في التيليشارجمون ولا في الانستالاسيون؟ ميرسي اسمع. يا جماعه اللي يحب يحل الميكرو يتفاعل معايا بار ميكرو ينجم يتفضل. باهي. الوغ اون كومونس. اذا كان حتى حد بالنسبه للجماعه اللي كنت نستنى فيهم، اذا كان حتى حد مش بيجاوبني دونك نورمالمون سي بون بالنسبه للكل. اي اون فا كومونسي. الوغ لونسي توني يا جماعه. دونك جو في بارطاجي مون ايكرون انا توا. الوغ donc je vais lancer Tony. دونك هذه الانترفاس توني قاعدين تشوفوا فيها يا جماعه. وي مدام. تري بيان. وي مدام. باش نعمل فا اي فيان ما بين البريزونطاسيون باوربوينت نتاعي وما بين توني. داكوغ. دونك لي ديفيرونت اكتيفيتي اللي باش نحاولوا نخدموهم بوندون سيت سيونس هما لي فورم هذوما. هذه معناها البوت فينال لوبجيكتيف فينال نتاعنا. داكوغ. دونك باش نحاولوا نخدموهم الكل ولا شويه منهم سا ديبون احنا والوقت. باهي. اما باش نبداو بتي تابتي. دونك alors l'activité 1. donc هذه انا توا قاعده نوري في البريزونطاسيون باوربوينت. donc l'activité 1 c'est quoi. باش نكتبوا هل لي دو انستركسيون from turtle import étoile. alors شنو هي هذه turtle هذه لا بيبليوتيك اللي حكيت لكم عليها بكري اللي هي تعاوننا pour dessiner des graphiques. import étoile معناها اي انستركسيون ولا اي فونكسيون باش نستعملوها تبع turtle البروغرام باش يعرفها. forward 70. forward معناها avancé. donc باش نجي لهنا نكتب. donc انا توا جو سوي سور توني from turtle import étoile. هذا مش قاعدين نشوفه في فاش فما شيء في الدوكيومون. انتم توا فاش قاعدين تشوفوا؟ في اول واحد في الباوربوينت. نو مدام. في توني. لا. الدوكيومون اللي فيه توني اللي من الاول حطيتولنا. لي دوكيومون اللي في البيرو. باهي هاني باش نعاود. دونك هاني جي اريتي لو بارتاج. شوفوا في توني توا. نو مدام. ليه مدام؟ توا فاش قاعدين تشوفوا؟ حتى شيء في حد شيء. تري بيان. حتى هو ما فما حد شيء. تري بيان.
مادام يا اخي توني هو كان الاكران كله ابيض. اي الكرتوني هو الاكران اللي كله ابيض. هاي فوالا استوت حل. باهي لحظه برك باش نبداو الناس الكل مع بعضنا. الوغ فو لونسي طوني معناها انتم توا وقت اللي فوزافي انستالي vous avez installé Tony على الاورديناتور نورمالمون باش تخرج لكم على البيرو تي هاش حاجه من النوع هذا. لحظه بركه جو في بارطاجي مون ايكران. شوفوا في البارتاج عندي بريزونطاسيون باوربوينت. ايه باهي شوفوا باش تلقاو حاجه من النوع هذا تي هاش على البيرو. كان ما لقيتوهاش لوجوا في تو لي بروغرام. لقيتوها تي هاش ولا؟ لماذا؟ باهي شكون ملقى شكون دونك انت كي تلقاها تي هاش هذيك اعمل عليها دوبل كليك تو تحلك فونيتر كلها بيضة. شكون عنده اشكال؟ ربي تعاود لنا مدام. باهي نعاود. دونك نورمالمون انا جو سوبوز اللي الناس الكل vous avez téléchargé et installé توني. الرمز السمبول نتاع توني هو تي هاش. دونك حاجتي يا باش تلقاها على البيرو قدامك على الاورديناتور قدامك تي هاش كيما هكا راكم قاعدين تشوفوا في البارتاج عندي ولا تي هاش تلقاوه هكا، والا تمشي باش تلوج عليه البروغرام وين باش تمشي تلوج عليه في ديماغي، والا كانك على ويندوز 8 تمشي لك الكروس صغير اللوطه على اليسار، انزل عليك الكروس صغير اللوطه اللي على اليسار. قاعدين تشوفوا في البيرو نتاعي نو ماذا؟ فاش قاعدين تشوف باوربوينت. في الباوربوينت. باهي دونك اللوطه اكل كروس صغير اللي اللوطه على اليسار في الاورديناتور نتاعك. ما انت الاورديناتور نتاعك قدامك بيرو ولا هكا، اللوطه على اليسار باش تلقى كارو والا سا ديبون انت والفيرسيون تاع الويندوز. كاين ويندوز 7 باش تلقى الدوره صغيره اللوطه على اليسار، كان ويندوز 8 ولا 10 باش تلقى الاربعه كروات صغار على اليسار هكا ولا؟ يا جماعه قاعدين تتبعوا فيا ولا؟ وي مدام. وي مدام. باهي كي تنزلوا انتم على كالدوره الصغيره هذيك اذا كان انت عندك ويندوز 7 والا تنزل على الاربعه كروات الصغار عندك اورديناتور اللوطه، تو تلقى كي تنزل عليهم تو تلقى زون هكا صغيره كزون دو تكست تنجم تكتب فيها. اكتب ليه؟ شوف في البيرو نتاعي. وي. باهي مدام. تري بيان باهي تري بيان باهي. شفتوني انا لهنا ها هو الدنيا عندي ريتوه. انت هذيا باش تلقاها على الاورديناتور قدامك هكا، كان ما لقيتهاش لهنا تجي اللوطه هوني اخزر تجي هوني اللوطه. انا هذايا ويندوز 8 باهي. نجم يكون عندك ويندوز 7 المهم، نجم يكون عندك ويندوز 10 المهم، اي حاجه اللوطه لهنا اللوطه على اليسار تنزل عليه. توا انا مثلا لهنا كي ننزل تخرج لي هوني الفوق زون دو ريشيرش ريشيرشي، نجم انت تخرج لك اللوطه لهنا. انا كي خرجت لي لهنا زون دو ريشيرش استنى برك فوالا نجي نكتب توني ارزم شويه الاورديناتور دقيقه بركه. هاكا خرج لي لهنا نولي نحلو من هنا. انت بار اكزومبل الزون دو ريشيرش هذيك تنجم تكون عندك اللوطه هوني، انا خاطر عندي ويندوز 8 دونك زون دو ريشيرش بتجيني الفوق على اليمين، في الويندوز 7 بتجي اللوطه على اليسار، في الويندوز 10 زاد يظل تجي اللوطه على اليسار. سي بون لقيتوها؟ اي مدام. شكون ما لقاش؟ السكوت عندكم مش مادام معناها. نسيت تعاود على شنو نلوجو نحنا؟ نعم سامحني. على شنو قلت لنا شنو اللي نلقاو؟
هوني اجي نقول لكم اون فوا توني اي انستالي. لحظه برك خاطر انا كونيكسيون وزوم وكل دونك ديجا هاو تبلان تظهر فيه. لحظه بركه. باهي تري بيان. احنا فاش قاعدين نلوجوا؟ نعاود نرجع من الاول. احنا باش نجموا نخدموا على بايثون شنو يلزمنا نعملوا؟ on doit installer un logiciel. donc le logiciel qu'on a installé هو توني. باهي فما جماعه نلقاوها على البيرو لهنا توني تي هاش هو السامبل نتاعو، وفما شكون ما لقاش توني على البيرو. دونك يبدا ماهوش على البيرو، كيفاش باش نلقاوه احنا؟ كيفاش نلوجوا عليه؟ اون فوا il est installé بطبيعه الحال. دونك احنا لهنا عندنا بليزيور سيستيم ديكسبلوطاسيون، اللي عنده ويندوز 7، اللي عنده ويندوز 8، اللي عنده ويندوز 10. دونك اي ريشيرش نحبوا نعملوها في اي من السيستيم ديكسبلوطاسيون نهبطوا له تاع اليسار. توا انا لهنا عندي ويندوز 8، دونك عندي لهنا باش ننزل على لي 4 كارو هذوما. ويندوز 7 دوره، ويندوز 10 كارو صغير. داكوغ كي تنزل عليه انت لهنا، انا في الويندوز 8 الزون دو ريشيرش لهنا الفوق على اليمين، في الويندوز 7 باش تلقاها اللوطه على اليسار. انت فاش قاعده تلوج في توني. دونك ننزل انا على الزون دو ريشيرش لهنا ونكتب توني، تو يخرج لي. ننزل عليه نحله. باهي شكون لقى مشكله وما نجمش يحلو ما لقاش. سي بون يا جماعه؟ وي مدام. باهي تري بيان. معناها نورمالمون اذا كان كيلكان ما لقاش توني يقول لي سيل فو بلي نعاود له، سينون جو في افونسي. دونك نعاود نسال شكون ما نجمش يحل توني. باهي تري بيان. نرجع دونك. سي بون مدام سي. تري بيان. دونك شوفوا في الباوربوينت نتاعي توا. وي. باهي دونك باش نبداو هالبتيت اكتيفيتي هذه، هاللي دوز انستركسيون from turtle import étoile forward parenthèse 70 parenthèse. دونك جيت انا لهنا لتوني وكتبت from turtle import étoile forward parenthèse 70 et parenthèse. نعم نكتبوا معاك. اي بيان سور دو بريفيرونس، مادام انت حليت الاورديناتور وانستاليت وتيليشارجيت توني وانستاليت توني، دونك باش تتفاعل معايا وتكتب. اول حاجه بيان سور يلزمنا نتعلموا نعملوها كي نكتبوا بروغرام نسجلوه. دونك باش نجي لهنا جو كليك سور سيف. دونك الناس الكل تنزل على سيف وتمشي للبيرو باغ اكزومبل. نعمل دوسيي نوفو دوسيي باش نسميه فورماسيون بايثون. double clic نحط باغ اكزومبل ACT pour dire activité 1. Enregistrer. Donc, je vais tester mon programme. معناها باش نشوف انا هل فورورد 70 شنو تعمل. نعملوا F5. نعم تعمل F5. صحيح تعمل F5. هاي ديجا لهنا F5، والا تنزل على التريونجل الاخضر هذه فوالا تخرج لكم الفلاش هذه فورورد il a avancé de 70. donc 70 هذيك هي الديستانس. est-ce que vous avez eu ce résultat؟ بمدى. très bien يا جماعه سيل بلي ما تحشموش. اللي عنده اي سؤال، اللي عنده اي استفسار، اللي عنده اي اضافه، كان حاجه ما مشيت لكمش قولوا لي. به مادام بعد ما نكمل نكتب فورورد هذيك 70 ومن بعد. به بيان سور انت باش خدمتك ما تضيعش لازمك تسجلها هكا ولا. اي دونك كانت عندي انا لهنا الديسكيت ولات ديزاكتيفي. دونك تنزل لهنا لحظه بركه
انزل لهنا على الديسكيت، ريتها سيف، أي تنزل عليها. بون باش نعاود انا نوريك كي تنزل عليها شنو يخرج لك حاجه من النوع هذا هكا ولا. أي دونك تمشي على البيرو، فرضا انا باش نسجل خدمتي على البيرو، تعمل نوفو دوسي سميه مثلا فورماسيون بايثون. باهي، أي تعمل دوبل كليك، هذايا الدوسي اللي انت باش تسجل فيه فورماسيون بايثون. أي واسم الفيشي تسميه مثلا اكت 1 اكتيفيتي 1. et vous cliquez sur enregistrer. Ça va? توا pour tester le programme, pour أي exécuter سي le... بون. très bien, pour exécuter le programme عندنا لهنا هكا الفلاش التريونغل هذاك الابيض اللي في وسط الدوره الخضراء، والا كما قالت قبيليك صديقتنا F5، تنزل على F5 الفوق في الكلافيي. دونك فو تيستي تخرج لك الفلاش هذيا. دونك فورورد شنو هي تعمل؟ فورورد بالانجلي شنو هي معناها فورورد هنا؟ تري بيان، افونسي افونسي. ولهنا ال70 شنو هي تمثل ال70؟ ديستانس. الديستانس. برافو، معناها كان انا نجرب نبدل 70 ب 120 شنو هو باش يصير؟ تبدل الديستانس. تري بيان، تتبدل الديستانس تزيد تكبر. داكوغ. توا باش نجرب انا لهنا نحيها هذه فروم تيرتل امبورت ايتوال. شنو باش نعمل انا لهنا؟ باش نجرب نحيها في الكلافيي نتاعكم اللوطه بحذا الاسباس على اليمين، عندكم الالجير لاتوش الجير، بحذا الاسباس على اليمين عندكم لاتوش الجير، والفوق عندكم وين عندكم اكالي نيميرو الفوق 1 2 3. دونك تنزل على 3 اللي هي الديز الهاشتاج حتى تولي غريزاتر. نعاود. دونك باش نخرج اكل الهاشتاج هذيك، عندكم لاتوش الجير اللي هي بحذا الاسباس، وتنزل على 3 من الفوق باش تخرج لك الديز هاشتاج. هذيك اش معناها؟ شنو عملت انا توا؟ هذيك الهاشتاج هذيك الدور نتاعها في البايثون ما عندهاش علاقه بالبيبليوتيك تيرتل. هذه كما تقول انت النوسيون موجوده في البايثون. كي تحط الديز هذيك قدام انستركسيون نقصدوا به ان كومونتير. اش معناتها ان كومونتير؟ معناها احنا كعباد. اي اش معناها؟ تفضل. عملها انيلي. مع انولي تنجم تقول حاجه من النوع هذاك. هي بالضبط نوسيون دو كومونتير، معناها احنا كعباد كبشر نقراوها فروم تيرتل امبورت ايتوال نقراو فيها. اما بالنسبه لتوني وبالنسبه للبايثون عباره ماهيش موجوده، عباره ماهيش موجوده. كي بها معناها الانستركسيون هذيك كي قدامها اكل هاشتاج هذيك منحيه جمله. دونك الغول لهنا نتاع الديز هي لو كومونتير. واش معناها كومونتير؟ معناها احنا كعباد نقراوه، اما بالنسبه للبايثون عباره ماهيش موجوده. وقت اللي يجي كليك توا سوغ اكزيكوتي شنو باش يصير؟ اش خرج لي اللوطه؟ ايرور. اش قال لك الايرور؟ شنو هي؟ forward is not defined. ما قالهاش forward على خاطر هي الفورورد فين موجوده؟ في البيبليوتيك تيرتل. فورورد تابعه للبيبليوتيك تيرتل، معناها هو ما ينجم يستعملها كان وقت اللي اون ديفيني لا بيبليوتيك تيرتل. به نتعداو للاكتيفيتي الثانيه. شوفوا في الباوربوينت. لا نو مدام. به دقيقه بركه. شوفوا في الباوربوينت توا. تري بيان. وي. الو باش ندور باش ناخذوا البروغرام نتاعنا وباش نحاولوا كل مره نزيدوه شوي ما بين فروم تيرتل امبورت ايتوال وما بين فورورد 70 باش نزيدوا شيب تيرتل. شيب تيرتل لهنا نحب نعطي اون ريمارك تري امبورطونت بالنسبه للبايثون. نعم
في الوسط نكتبوهم. اي بيناتهم الزوز. لهنا انا نحب نعطي remarque importante. Python est un langage sensible à la casse. اش معناها Python est un langage sensible à la casse؟ نفسر لكم. لهنا قاعدين تشوفوا لي في الانترفاس توني ولا نعم مدام. تشوفوا في الباوربوينت؟ وي. لا. وتوا توني تخي بيان. باش نحي الاف هذه شوفوا انا لهنا كتبت فروم ولات لي موف اقرا. باش نجرب اكل الاف هذيك يعود نكتبها مينيسكول نكتبها ماجيسكول. شنو صار؟ اسكو الميز ان فورم نتاعها البروجرام يستوعبهاش. صحيح. دونك حتى كي باش نعمل اكزيكوتي يقول لي from turtle import étoile invalid syntax. هذيك اش معناها بايثون سنسيبل على كاس، معناها يلزمنا نحترموا لكن لي مينيسكول اي لي كاركتير والا لي لتر ماجيسكول. معناها بالنسبه لي انا كي يحط لي هو فروم بتبدا بالمينيسكول راهي يلزمها تبدا بالمينيسكول. نجي لهنا باش نزيد شيب بارونتيز guillemets turtle. اش معناها turtle بالفرنسي ولا بالعربي؟ لحفات. سلحفات صحيح. دونك لهنا قبيليك دونك لهنا كي باش نعمل انا نجم لهنا نسجلها اكتيفيتي 2 فايل سيف از فايل سيف از وانا في الدوسي نتاعي فورماسيون بايثون نسميها اكت 2 باش نستحفظ على لي بروغرام نتاعي. enregistrer. سي جيكزيكوت راه اكزيكوتي. قولوا لي شنو باش تشوفوا قبل ما نعمل انا الاكزيكوشن. une tortue. صحيت. دونك كي نعمل اكزيكوتي خرجت لي لهنا اون تورتو. باهي باش نعطيكم اون بتيت رومارك اللي هي ما عندهاش علاقه بالبيبليوتيك تورتل مي بايثون. علاش قلت لكم الفورماسيون هذه صحيح تحكي على البيبليوتيك تورتل، اما زيد فيها بوكو دو نوسيون اللي يطبقوا على البايثون بصفه عامه. معناها انا باغ اكزومبل لا نوسيون دو كومونتير اللي حكيت لكم عليها في كريكا ما تمشيش كان مع تورتل. معناها كي تخدم اي بروجرام بايثون في اي نيفو مهما كان ديما الديز الجو لو رول دو كومونتير. لهنا نورمالمون فما ما عرفش اسكو الكلكم استعملتوا دي غيومي. معناها دي غيومي اللي نقصد دويبل. الكلكم استعملتوا اكا دويبل؟ وي. نحيو اكا دويبل هذوكم وانزلوا ماكم نزلتوا على 3 انزلوا على 4 تو. معناها حطوا لي كعبه بركه شوفوا لي شنو يصير. شنو تبدل؟ شنو تبدل؟ نعاود الريمارك. قلت لكم انا كي كتبتوا انتم شيب تورتل حطيتوا قدامها دو غيومي وبعدها دو غيومي. قلت لكم نحيو اكالي دو غيومي وعوضوهم لي بسكون احنا هما كيبداو زوز نقولوا غيومي. كي تبدا كعبه برك نقولوا كوت. صحيح ما تبدل شيء. دونك شنو هنا الريمارك اللي احنا نجموا نعملوها؟ كيف انفاليد سانتاكس في الحاله هذه في الكونتكست هذا انك تكتب تورتل اونتر غيومي معناها زوز منا وزوز منا، والا تكتبها اونتر كوت معناها كعبه سي كيف. مي في حالات اخرى فما حالات مانيش نذكرها اليوم ان شاء الله نذكرهم في لي بروشين سيونس. فما حالات وين يلزمنا نفرقوا بيناتهم الزوز. مي في حاله كيف من هكا سي كيف. باهي نتعداو تو. اذا كان فو نافي با دي كيستيون دونك اللي عنده اي كيستيون انا لهنا عامله البارتاج دونك صعيب شويه باش نجم نرجع على الشات بوكس. دونك ماذا بيا اللي يحب يتفاعل معايا يكتب الميكرو ويسالني. الشات بوكس عامله بارتاج دونك
من معناها سي با ايفيدون اني نقعد نرجع له. باهي سي فو بلي. دونك اللي يحب يتفاعل معايا اكتيفي سي فو بلي فو ميكرو وتنجموا تتفضلوا تحكي. نتعداو الاكتيفيتي اللي من بعد. لهنا باش نحيو فورورد ونحطو باكورد. دونك نحل ان نوفو فيشي، نعمل كالعاده فايل نيو. دونك نجم نسكر هذا. دونك عندي لهنا الكروا. دونك جو فيرم لا كروا لهنا ونعمل كالعاده from turtle import étoile. باك وورد 70. alors vous enregistrez vos travaux. راه هذه باش تخليكم تعملوا وحدكم. تعملوا لي لونجسترمون، تعملوا لي ليكزيكسيون، ماني باش نعمل حتى شيء، وتقولوا لي شنو هو لو رول سي بيتي بروغرام. باكورد اش تعمل؟ نمشي ندير صحيت توخر اكتب. دونك جو في انغوجيستري. دونك اللي لقى قبيليك اشكال في لونجسترمون ينجم يعاود يتبعني. دونك جو كليك سور لا ديسكيت باش نلقى روحي في الدوسي لهنا فورماسيون بايثون اللي انا سميته. نحط اكت 3. d'accord, j'enregistre. Pour exécuter, je clique sur la flèche verte. Voilà, donc يمشي بالتوالي. Est-ce que vous avez tous abouti à ce résultat? شكون لقى اشكال بالنسبه للبتي بروغرام هذايا؟ باهي je passe. قاعدين تشوفوا في الباوربوينت؟ Non. نو. Oui. وي نو. دونك قاعدين تشوفوا في الباوربوينت؟ بتيتر فما شكون قاعد يشوف فيها؟ لا شوف. Ben, je vais arrêter le partage et je vais repartager. توا هكا سي بون؟ Oui. Ben, très bien. Très bien. Alors, شنو هو لهنا تلاحظوا اني من ديابوزيتيف لديابوزيتيف كي تبدا حاجه جديده نحط لها لا كولور روج. دونك شنو زدت لهنا؟ رايت 90. شنو هي رايت؟ يمين. يمين. لهنا رايت معناها يمين. 90 هذيك سا ديفيني ان انغل زاويه. قبيليك فورورد 70 سي اون ديستانس مسافه. رايت 90 سي ان انغل. دونك باش نمشيو نجربوا على توني ونحطوا رايت 90. اي حطوا انتم رايت 90 هاني هكا قدامكم، جربوا وقولوا لي شنو باش يصير. الفلاش هبط النوطة. الفلاش هبط النوطه، يحضر في روحه باش يعمل اش باش يعمل؟ أونكل. انغل قداش؟ انغل 90. دروا. انغل 90. دونك الفلاش كيما نقولوا احنا خطف الدوره على اليمين، يحضر في روحه باش يعمل انغل 90. باهي نزيد نقدم. توا انا كي هو عملت انا فورورد 70 معناها قلت له قدم 70، من بعد قلت له رايت 90 معناها اخطف الدوره، حضر روحك باش تدور على اليمين. كيفاش نعاودوا نقولوا قدم؟ فورورد 70. صحيح فورورد 70. داكوغ. دونك فورورد 70 باش هكاك شنو باش يعمل لي؟ شنو باش يصير؟ يهبط لوطة. يهبط لوطه. وشنو شنو الشكل اللي باش يولي عندي؟ انجل دروا. انجل دروا زاويه قائمه. صحيح زاويه قائمه. دونك انا باش نخدموها مع بعضنا اون اتوندون انتم قاعدين تخدموا فيها زاده. دونك باش نجي لهنا نعمل فورورد 70. قاعدين تشوفوا في توني معايا؟ وي. très bien. رايت 90. دونك هذايا كي نعمل هكا تشوفوا لهنا قدم، والفلاش حضرت روحها باش تدور على اليمين. ممكن نزيد نعمل فورورد 70 ونعمل اكزيكوتي. دونك يعمل لي ان انغل دروا.
واذا كان الفلاش هذيك نحب نردها تورتو ان شنو نزيد؟ shape شيب تورتل وين نحطها؟ تقبل فورورد صحيح back from tutor import تري بيان. دونك نحب انا باغ اكزومبل اكا الفلاش هذيك نردها تورتل، دونك نعمل شيب نزيد لهنا نحط كوت ولا جيمي زوز يخدموا يعني نفس الزوز تري بيان الزوز كيف كيف برافو. دونك تورتل اما كان حليت بكوت نسكر بكوت واذا كان حليت جيمي نسكر بجيمي. دونك لهنا شفتوا كيفاش قاعدين تشوفوا في الاكرون توني نتاعي ولا وي شفتوا البارتي الجري هذه الكل شوفوا فيها فما بارتي بيضة وفما بارتي جري. oui هاك البارتي الجري معناها معناها عندك غلطة. شنو الغلطة اللي عندي لهنا؟ ما صدقتش بارونتيز ناقصة بارونتيز صحيح ناقصة بارونتيز. فوالا دونك نجي لهنا نعمل اكزيكوتي هاكا مشات لي دونك ان اونغل دروا افيك لا تورتو. باهي à ce niveau est-ce que vous avez des questions؟ خاطرني قاعده نوري فيكم certaines notions راني مي من بعد باش نعطيكم دي زاكتيفيتي لي زاكي اللي علمتهم لكم باش تخدموا وحدكم لي زيكزيرسيس. يعني باش نبداو بدي زيكزيرسيس سامبل بطبيعه الحال اليوم. دونك حاولوا تفهموا هاللي نوسيون هذو الكل باش بعد كي نعطيكم اكتيفيتي انا راني باش نقعد ساكته على روحي ونستنى من عندكم انتم لا سوليوشن. دونك اللي عنده كيستيون يتفضل. باهي au défi. Donc, le premier défi. Alors, le premier défi, on va écrire, vous allez écrire un code qui permet de faire avancer une tortue, mais مرة هذه نحب ندورها نعمل tourner à gauche. نحب تدور على اليسار. مدام كملت كيفاش؟ شنو يقول؟ كملت دونك تحاولوا فو تيستي لو بروغرام تخدموا شويه فيس على البروغرام ومن بعديك شكون يمل عليا يمل عليا السوليوشن ترى جربوا وحدكم. مدام وي ديجا في ديجا في. باهي نخليو جوست 1 مينوت لصحابك يعملوا في ساعه. اوكي اوكي ميرسي. الوغ ما تستحقش برشا وقت هذايا. دونك لي بروغرام اللي عملناهم غير ما يجب تغييره دونك موديفي سي بلو فو pour aboutir à ce résultat. Ça y est, c'est fait يا جماعة؟ وي مدام Très bien. Donc نخدموا مع بعضنا توا البايثون. قاعدين تشوفوا في بايثون قدامكم؟ وي Très bien. أيوة شنو هو؟ أنا عندي بروجرام ديجا حاضر. ما نعرفش شنو نقص منه شنو نزيد فيه نحيه كله. دونك كيفاش؟ بدلوا رايت Très bien. نبدلوا رايت بليفت. بدلوا رايت بليفت. باش نبدلوا رايت بليفت. دونك إذا كان جيكزيكوت باش نلقى فوالا. داكوغ؟ شكون عنده اون كيستيون ا سو نيفو؟ باهي دونك باش نتعدى توا للإكزرسيس هذا لاكتيفيتي 6. عطيك ان بروغرام وكالعادة في البروغرام هذايا لي انستركسيون جدد اللي ما شفناهمش موجودين اون روج. باش نعمل لكم كوبي كولي نتاع البروغرام هذايا على الشات بوكس. ما تقعدوش تكتبوا فيه. دونك نعمل لكم كوبي كولي وانتم تهزوا تعملوا له كوبي كولي. دونك اسئلتي باش يكونوا شنو هو لو رول نتاع سبيد، شنو هو لو رول نتاع البان سايز، والبروغرام هذايا شنو الريزولتا نتاعو.
Donc, عندكم 3 tâches à faire. Voilà 3 questions à me répondre. نعملوه البروجرام هذايا. اي انا ديجا البروغرام هذا باش نعمل له كوبي كولي باش تقعدوش نتوما تكتبوا فيه. باهي دونك باش نعملوا كوبي. خلينا وقت نكتبوه. ما تحبش تنقل، ما تحبش تعمل كوبي كولي انت؟ ليه؟ خاطر نخدم بورتابل بي سي. باهي ها انتم باهي جاوبوني. توا كي يبدا هكا قدامكم ليكرون بارطاجي في الباوربوينت نجموا تنقلوه. انا خاطر في بالي باش نعمل داكور. باهي ميساج. دونك هاو قدامكم نقلوه. نستناكم. باهي مش مشكله. notez ce programme. Faites-moi signe s'il vous plaît كي تكملوا. نعم نكتبوه في التوني. اي نعاود المطلوب. دونك هذايا ان بروغرام. المطلوب منكم انكم تكتبوا البروغرام هذايا على ليديتور نتاعنا توني. باش نعاونكم في حاجه. شوفوا لهنا عندكم فورورد رايت. قداش من مره تتعاود هذوما الزوز لي دو انستركسيون هذوما قداش من مره يتعاودوا؟ 5. دونك عندنا مره 2 3 4 5. دونك تكتبوه مره وتعملوا له كوبي كولي قداش من مره؟ 4 مرات على توني. دخل بعضهم. اي في بالي. كملنا مدام. باهي شكون مازال يكتب في البروغرام الساعه؟ تري بيان. دونك كلكم كتبتوه وسجلتوه. سؤالي الاول انا عطيت 3 كيستيون. سؤالي الاول شنو هي الغول نتاع سبيد 10؟ مدام السرعة. زربت داكوغ سي لا فيتيس. شنو هي الغول نتاع بين سايز 8؟ خشن في القلم. تري بيان. يخشن في القلم، يخشن في البخي. دونك الغول نتاع سبيد هي الفيتيس. الغول نتاع البين سايز هي الفيت. وفما حاجه لهنا استعملناها توا ما استعملناهاش بكري اللي هي الكالر. نسيت ما حطيتهاش اون روج انا. الكالر ريد. دونك شنو عملنا لهنا؟ لون ولا on a changé de couleur. توا وقت اللي vous avez enregistré votre programme
et vous l'avez testé شنو يخرج لكم؟ اسمه مشكعب. وهلا رسم مشكعب، تصويره كيف من هك خروق. وي. هكا ولا إيه. très bien. tenons compte des acquis معناها مع اللي قريناه بكري مع البروغرام هذايا. مدام وي ناي. اي اللي عيطت لي توا مدام، توا سمعت مدام، عندك سؤال، عندك ملاحظه، عندك اي صعوبه؟ مدام. اي تفضل، شنو هو السؤال؟ مدام كي كتبت هذاك كل ما طلعليش هكا طلع لي كغو عادي. طلع لك كارو عادي. باهي ترى تقرا لي شنو كتبت؟ سبيد 10 كولور ريد بن إيه؟ سايز 8 اي فورورد 100 وكلهم كوبي اند بيست لا على خاطر اغزر فورورد 100 راي 90 فورورد 60 راي 90. 60 اي هاني باش نمل عليك لي فالور راهكم 100 90 60 90 60 45 100 150 190 غلط. ما يسالش انا بدي جوغي ديو نقول لكم ثبتوا في الارقام معناها حقني راني انا بدي عطيتكم لا رومارك. نحب اي قبيله حبيتها بي مدام شنو كيستيون؟ الو جوست خليني نشوف زميلتنا وصديقتنا سي بون لقيتوا الفورم المشقعب ولا؟ وي. تري بيان باهي. دونك نعاود جوست لي رومارك. دونك سبيد شنو تعمل يا جماعه؟ سرعة. الفيتيس. كولر شنو تعمل؟ كولير. كولور. بين سايز شنو تعمل؟ خشن في خشن الأقلام. في السايز نتاع فوالا تخصم في السايز. نعم في السايز نتاع التخي. نعم باهي. سؤالي توا تونون كونت كيما قلت لكم ديزاكي اش قريتكم انا بكري. vous allez corriger le programme باش تصلحوا البروغرام هذايا afin de dessiner un carré. هو خرج لنا حاجه مشقعبه. يرجع البروجرام تاعك. يا ايه اسكت ما تتكلمش. يعني من بتكلم. ليه قبل ما تتكلم خاطر انت ما سمعتيش هي قالت لك شكون كانت تتكلم توا؟ آمنة. امنه. خاطر يا ايه انت ما سمعتش امنه شنو هي قالت لك. احسب روحك ما سمعتيش ما قالت شيء. علاش قالت؟ شيء هي. ما دام كتبت تفسخ لي منجمش نرجع. فما انيولي الفوق باهي فما اندو نورمالمون ولا انيولي سا ديبون. دونك يا جماعه نورمالمون انتم ما عادش حاجتكم بالبروغرام هذه. دونك باش نعمل اريتي باش نرجع لتوني نوري دقيقه بركه. الو انا هوني في توني هكا ولا وسيم يتكلم ولا شكون اللي قال لي ما نجمتش نرجع؟ شكون كان يحكي معايا؟ نذير. نذير. دونك نذير تنجم تعمل اديت اندو والا كان عندك لا فيرسيون انستاليتو بالفرنسي اديسيون انولي. اندو. اي رجع لك. ما رجعش. باهي لقيتها قري حط شاي بيض. بيض. باهي انت نورمالمون اخر فيشي سجلته شنو هو اسمه؟ دقيقة. باهي نقول لك اش تعمل اغسر. أكتر واحد. باهي انزل على اوبن ولا اوفرير لهنا. نزلت عليها نذير تبع فيا. أي. نزلت على اوبن ولا اوفرير. أو. باهي خرج لك الدوسي نتاعك دو ترافاي. أي خرج. شوف لهنا في الوقت. شو انا لهنا عندي على اليمين الوقت توا اخر واحد خدمته هو هذا 17 14. شوف انت اخر واحد خدمته وقت ايه؟ اكت هذاك كان مع شنو انت مسميه؟ 16 14. انا خاطر مقدمه بساعه الممكن اللي عندي 16 14 اعمل عليها دوبل كليك ترى. أي رجع. خي بيان. هاي كمل اخت. بون باش نعاود نرجع توا انا
لهنا. هاي اللي جاوب بالصحيح عنده بلس 1. نعم كملت مدام. صلحوا. لحظه برك اللي قال ثم بكري. لحظه برك اللي قال كملنا ونصلحوا يعطيكم الصحه. جوست نستناو صحابكم خاطر ديجا نبيل مازال كيحل الفيشي نتاعو. دونك شكون نستناوه شكون مازال ما كملش نستناوه. شنو بنستناو حد معناها؟ كلكم كملتوا؟ باش نختار او بيف راه باش نختار او هازار. باهي شكون مازال قاعد يختار؟ سينون جو في شوازير او هازار يا جماعه. باهي شكون عندنا لهنا مثلا وي ان موجوده وي ان؟ وي مدام. عندك بي سي وي ان؟ وي. خدمت؟ اي مدام كملت. تخي بيان كملت. نجم تعطينا شنو هي نجمو نبدلوا في البروغرام نتاعنا؟ هاني انا تو باش نرجعوا دونك جو في بارطاجي مون ايكران دقيقه بركه. شنو ولقيت الريزولتا اللي حاجتك بيه ولا؟ اي مدام. شنو بدلت؟ مدام الفورورد الكل رديتهم 60 اي والرايت الكل 90 يعطيك. والاخرانية نحيتها. الرايت خير. الاخرانية نحيتها. برافو. دونك قلت لكم وي ان الفورورد الكل رديتهم 60. ليش ما نختصروا فيها؟ دقيقه بركه جوست خليني نعاود هي كلامها بعد نجيك لك انت. مانيش عارفه شكون قاعد يتكلم اما لحظه بركه. دونك بالنسبه للوي ان مش قالت الفورورد الكل رديتهم 60 الرايت رديتها 90 والفورورد والرايت الاخرانيين نحيتهم. شكون عنده ما يعلق على السوليوشن هذه عنده اضافه عنده تعليق يتفضل. هيك نحاولوا معناها نتواصلوا مع بعضنا. ليش ما نعملوها بوكل؟ يعطيك الصحه. شكون قاعد يتكلم؟ امنه. امنه. تخي بيان يا امنه نجموا نعملوها بوكل مي لا نوسيون دو بوكل باش نخليها هكايا اون انستانس شويه خاطر مش الناس الكل تعرفها فهمتني. اما نجموا نعملوها بوكل بيان سور يعطيك الصحه. باهي فما برشا ما يعرفوش حتى اش معناها اسم بوكل. دونك هذه البوكل باغمي لي نوسيون اللي ان شاء الله باش نقراهم في لي بروشين سيونس. شكون عنده تعليق والا حاجه ولا حتى اعتراض على اللي قالته وي ان؟ باهي توا هي وي ان قالت فورورد 60 علاش ما عملتش فورورد 100؟ مادام زوزة نتحكم فيها تنجم فوالا اكزاكتومون زوز صح انك تعمل فورورد 60 ولا فورورد 100 ما يقلقش معناها الكوتي الكبر نتاع الكوتي نتاع الكاري ما يقلقش. باركونت الرايت يلزمها تكون يلزمها تكون اونغل دروا. اونغل دروا اللي هو قداش اونغل دروا 90 صحيح. باهي وقلت لكم وي ام لي دو انستركسيون الاخرانيين نحيهم. علاش؟ زايدين شو قعدوا تعاود فوقها. صحيح خاطر انا لهنا قداش عملت من فورورد ورايت؟ انا البروغرام اللي عطيته فيه 5 اور انا الكاري نتاعي قداش يستحق من فورورد ورايت؟ 4 يكفي. دونك هذه هي لا سوليوشن. فوالا دونك شكون عنده كيستيون ا سو نيفو؟ باهي تري بيان. او ديفي مانتون بعد ما عملنا لونغل لو كاري باش نعديو اون فا ديسيني لو تريونغل ايكويلاتيرال اللي هو المثلث متقايس الاضلاع. هنا فما اون ريمارك تري امبورطونت بالنسبه سويفي موا دونك بالنسبه للتريونغل ايكويلاتيرال لي زونغل اللي عنده من داخل قداش كبرهم قداش يساوي. دونك شوفوا ليماج اللي على اليمين
60. تريونغل اكويلاتيرال معناها مثلث متقايس الاضلاع. دونك مثلث متقايس الاضلاع لونغل انتيريور سي 60. بالنسبه للونغل اكستيريور دونك شوفوا التصويره اللي على اليسار اللي تقال قد ايه. لونغل اكستيريور 120. علاش 120؟ علاش 120؟ على خاطر لي زونغل بي و سي مع بعضهم يساويو 120. على خاطر شنو؟ لي زونغل بي و سي مع بعضهم يساويو 120. لا على خاطر انت كي تاخذ لونغل هذايا السي هذايا الكل اخذوا تبعوا قاعدين تشوفوا في الفلاش نتاعي ولا ايه؟ الفلاش نتاع السوري تشوفوا فيها؟ اللونغل هذا قداش كبروا خزروا له؟ اللونغل هذا قداش كبروا هذا الكل؟ 180. صحيح منها الساعة تاع السي ل 60 تولي 120. تري بيان. دونك هذه 180 دونك هذه 60 دونك هذه باش تجي 120. Pour dessiner un triangle équilatéral في البايثون فما astuce à retenir اللي هي شنو هي؟ ساعة انت ديجا باش تلقى ce qu'on appelle كي تاخذ انت باغ اكزومبل ان تريونغل اكويلاتيرال والا مثلا تاخذ ان كاري والا كان تاخذ باغ اكزومبل ان بنتاغون اللي هو خماسي الاضلاع، ان اكزاغون سداسي الاضلاع، ان اوكتوغون ثماني الاضلاع. داكوغ دونك كلهم عندهم ce qu'on appelle un angle intérieur et un angle extérieur. Bien sûr, la somme de l'angle intérieur مع l'angle extérieur égale قد ايه؟ 180 degrés 180 درجة صحيح. دونك لاستيوس لهنا باش نلقاو باش يبدا عندنا اون فورم تيل كو لهنا التريونغل ايكويلاتيرال ولا واحد من اللي سميتهم بكري. دونك بور تروفي لونغل اكستيريور كوريسبوندون ناخذ 360 ونقسموها باغ لو نومبر دو كوتي. معناها انت pour le triangle équilatéral le nombre de côtés 3 باش تعرف l'angle extérieur نتاعو قداش تقسم 360 على 3. بالنسبه للبنتاغون باغ اكزومبل بالنسبه للبنتاغون قداش من كوتي؟ البنتاغون هو الخماسي الاضلاع بنتاغون. ليكزاغون سداسي الاضلاع. مثلا بالنسبه للبنتاغون نقسم 360 على 5 نلقى 18. دونك لونغل اكستيريور نتاع البنتاغون سامحني مش 18 72 360 على 5 تعطينا 72. باهي علاش يقول القائل علاش انا نحكي على التريونغل ايكويلاتيرال وعلى اللونغل اكستيريور؟ على خاطر بالنسبه للبايثون pour dessiner un triangle équilatéral par exemple ناخذ الكام تاع التريونغل ايكويلاتيرال ركز عليه بعديك نعطيكم تخدموا لي بنتاغون والاوكتاغون والكل. donc pour dessiner un triangle équilatéral رانا نعتمدوا على لي زونغل اكس على اللونغل اكستيريور 120. نرجع للكاري. انا تو الكاري لونغل انتيريور نتاعو قد ايه؟ 90 ولونغل اكستيريور قد ايه؟ ها؟ هذيك هي اللي تقول فيها في قلبك 90 صحيح. بالنسبه للكاري لونغل انتيريور 90 ولونغل اكستيريور 90. 90 مع 90 يساوي 180. دونك انا لهنا كي خدمت قبيلك الكاري ال 90 هذه تمثل هي ظاهريا لونغل انتيريور مي نحن نقصدوا بها اللونغل اكستيريور. معناها انا لهنا كي باش نخدم التريونغل ايكويلاتيرال راني كي باش نخدم باللونغل راني باش نخدم باللونغل قديه؟ قداش؟ 120 مش بلونغل 60. Donc, pour dessiner le triangle équilatéral ou pour dessiner toute autre forme اللي سميتهم لكم انا بكري رانا on utilise l'angle extérieur مش l'angle intérieur. d'ailleurs انتم توا كي باش تخدموا التريانجل هانا باش نجربوا نخدموها باللونغل اكستيريور وتو تشوفوا اللي باش تعطينا ريزولتا صحيح
وكان تبدلوا دونك رحنا لونجل اكستيريور في التريونجل ايكويلاتيرال قال قد ايه 120 وكان بعديك تجربوا وتبدلوا ال 120 ب 60 تو تشوفوا كيعطيكم ان فو ريزولتا. دونك بالنسبه للي فورم هذوما في البايثون بور لي ديسيني رانا on utilise les angles extérieurs. Donc à vos claviers maintenant, je vous demande d'écrire un code qui permet de dessiner un triangle équilatéral tenant compte من l'explication اللي انا كنت نحكي فيها توا ومن لي زاكي نتاعكم اللي قريتهم لكم انا بكري. اليسي ساعه قبل افون دو ترافايي البروغرام شكون عنده اون كيستيون نابورت اي سؤال يجي على بالك اسال حتى كان تقول لي ما فهمتش نعاود لك بالاول وجديد. دونك تفضلوا تكتبوا البروغرام سي فو بلي. شنو مدام؟ شنو مدام معناها نعطيك شنو لي نونسي ولا شنو مدام ما فهمتش حاجه؟ لا نكتبوا البروغرام. Écrire le code de programme qui permet de dessiner un triangle équilatéral tenant compte من الكلام اللي انا توا كنت نحكي فيه توا concernant التريانجل l'angle extérieur وبيان سور بالحاجات اللي قريناهم بكري. معناها انت باش تاخذ اللي قريناه بكري لي بو دو بروغرام اللي خدمناهم بكري والاكسبليكاسيون نتاع توا وباش تبني عليها وباش تعطيني لو بروغرام كي بيرمي دو ديسيني ان تريانجل ايكويلاتيرال. فما شكون قال سوليسيون؟ أنا كملت. انت كملت. شكونك انت سامحني؟ آمنة. تري بيان. لقيت التريونجل ايكويلاتيرال آمنة؟ أي. باهي تري بيان. اقعد هكاك اون اتونت نستناو صحاب. Alors, اللي كمل il me fait signer s'il vous plaît. خلينا على الأقل نربحوا وقت باش نخدموا une autre activité. مدام سي كملت. شكونك انت سامحني؟ هبة. très bien هبة. آمنة très bien. Alors نادير زينب أسماء علي. يا مدام سي بون. شكونك انت سامحني؟ اسماء très bien. باهي سؤالي نصلحوا ولا فما شكون نحب نستناه؟ كي تسكتوا معناها on va corriger راهو. دونك فماش شكون يحب نستناه. sinon je vais désigner quelqu'un باش يعطينا هو لا solution. مازال تمام. شكونك انت سامحني؟ نذير. allez-y نذير. هاي encore une minute s'il te plaît.
علي موجود معنا؟ مرحبا يا علي. علي خدمتوا البروجرام سافا؟ داكوغ باهي. اما على الاقل خدمتوا في مخك شويه ولا؟ على الاقل حتى كان ما عندكش بي سي تري بيان. ما يسالش اللي ما عندوش بي سي، اللي ما عندوش بي سي على الاقل كيبدا فيهم برانسيب نجم يخدم حتى بالورقه والستيلو، ولا يكتب بالدوغ. تنجم تكتب البروجرام حتى على الوورد تقريبا، بعد كده تعمل لي كوبي كولي على الشات بوكس. تبدا فيهم ان بو لو برانسيب. تنجم تكتب البروجرام حتى في الشات بوكس. اللي يحب يكتب البروجرام في الشات بوكس ينجم يكتب ونقراه. الوغ نذير تاخذ الكلمه نكملوا نخدموا مع بعضنا كان تحب. انت قاعد تخدم هات نخدموا مع بعضنا وصحابنا يعاونونا. باهي تفضلي. دونك خليني جوست جو بارطاج ليكرون ونحط توني. دونك الناس الكل تشوفوا في توني سيل فو بلي. ايه لا تري بيان. اي تفضل نبيل جو فوز ايكوت. تمل عليا نبيل. from turtle from turtle اي import import speed لا import شنو هو الساعة؟ شكون يجاوبنا يا جماعة؟ import شنو هو؟ étoile. توا import étoile. داكوغ. تفضل نبيل ومن بعد speed speed ديس باغ اكزومبل 10 نجم نحط حتى 15 ما يقلقش. دونك لهنا سبيد 15 لا فيتيس انا نتحكم فيها. السؤال اللي لهنا اسكو سبيد est importante ولا est nécessaire ولا plutôt est obligatoire dans ce programme. ايه لا ماهيش اوبليغاتوار. انت لهنا تحب تعمل فيتيس تقوي في الفيتيس ولا ما تقويش ماهيش اوبليغاتوار. معناها نجموا نكتبوها كيما نجموا نستغنيو عليها. وكي نجموا نستغنيو عليها وما نحبوش نفسخوها جمله باش نحطوا قدامها ديس الديس. صحيت. والديس كيفاش نكتبها؟ انا الكلافي بتاعي اونجلي يعني مش كيفكم. نعم الكلافي بتاعي اونجلي مش لا فرنسي. مش نعمل الكالر ومن بعد البن سايز. لحظه جوست خليني نكمل حكايه سبيد هذيا نتناقشوا فيها من بعد كان نرجعوا للي يحب عليه دقيقه بركه. دونك لهنا انا سؤالي قلنا بالنسبه للفيتيس ماهيش اوبليغاتوار. قلت انا لهنا بما انها ماهيش اوبليغاتوار شنو نجم نحط قدامها؟ ايش اسمها الجيز هذيك؟ الديز. كيفاش نكتبها الديز بالنسبه للجماعه اللي بتيتر قبيليك انا قاعده نحكي ما سمعونيش كي نحكي على الديز؟ شكون يقول لي كيفاش نكتبها الديز؟ مادام صحيت. نقصوا على تحت سباس وعلى تروا. فوالا صحيت. الجير 3 لهنا كي حطيت الديز شو اللي يتسمى الانستركسيون هذيك شو اللي اسمها هذه؟ شو نسميوها ما دام قدامها ديز؟ هاشتاج. لا هذه اسمها هاشتاج. اما هي بكلها تتسمى معناها كي نحط انا ديز هذاك الرمز نتاع شنو هو في البايثون؟ صحيت. كومونتير. فما صوت بعيد انا سمعته كومونتير. فما قبيليك شكون سال سؤال قال لي بان سايز. قلت لك مادام يلزمنا نكتبوهم البن سايز والكالر ولا مش ضروري. انا نرجع لك بالسؤال انك تحط بين سايز 8 ولا بين سايز 10 ولا بين سايز 5 حسب اوبليغاتوار ولا سينو اوبليغاتوار؟ اوبليغاتوار. ليه مش اوبليغاتوار؟ خاطر انت المثلث نتاعك انه باش يكون معناها انت تقول لي اوبليغاتوار معناها انا ما حطيتش في البروجرام نتاعي بين سايز وانت حطيت في البروجرام نتاعك بين سايز. هي شنو تعمل بين سايز؟ الخط برا. الخط برا. شفت انت قلت لي الخط برا. دونك انا كي ما نعملهاش بروجرامي تحسب لي بروجرامي غلط. لا عادي. فهمت شنو نقصد؟ اي تري بيان. دونك اما هنا باش نحطوها احنا كمان بين سايز ونحطو قداش تحب باغ اكزومبل
بين سايز مثلا 6. باهي وبعد البين سايز شنو باش نحطوا؟ قلت لي نحطوا شنو الاخرى؟ الكالر الكولر. اي الكولر اوبليغاتوار ولا نون اوبليغاتوار؟ نو اوبليغاتوار. نون اوبليغاتوار. دونك باش نحطها كوميم كولر. شنو هو الكولور اللي تحب عليه؟ نسيت شكون شنو الكولور اللي تحب عليه؟ كيما عملنا من بكري روج. وكي نبدلو نحطوه روز. مادام اللي يجي ها؟ اللي يجي اللي يجي. شنو هي روز بالانجلي؟ بينك. بينك صحيت. بينك. نعملو هكا لون بينك. باهي. ومن بعد نبير. هاشتاج نبير. نبير فورورد. صحيت. فورورد 100. نجم نحط فورورد 120. وي ما يقلقش. هذه هي لا ديستانس نتاع التريونغل. هنا الفورورد نحن باش نحكم في الخط نتاع التريونغل، في الكبر نتاع التريونغل. دونك نحط فورورد، ناخذ بخاطر نبيل ونحط فورورد 100 ما يسالش. ومن بعد رايت قديه؟ 120. رايت 120 صحيت. هالحكايه هذه قداش مره باش تعاود؟ 3 فوا. دونك في عود نقعد كل مره نكتبها وحده نجي نعمل كوبي كولي. دونك كونترول سي كونترول في كونترول في. تعرفوا تعملوا كوبي كولي ولا شكون عنده اشكال في الكوبي كولي؟ خاطر انا ساعات ما كنت تعرفوني اونسينين دانفورماتيك بوتيتر ساعات فما حاجات ساعات تظهر لي ايفيدونت. دونك اللي بالنسبه لي انا ايفيدون بوتيتر يظهر لكم انتم ما يكونش ماهوش ايفيدون. اللي عنده سؤال يتفضل يسال نيمبورت. باهي نسجل. دونك لهنا باش نسميه تريونغل كالعاده في الدوسي نتاعي. et je clique sur enregistrer. j'exécute. هذا هو التريونغل نتاعي. داكوغ. باهي دونك فرضا انا لهنا قلت لكم بكري جربتوا بدلتوا 120 بال 60 ولا ما جربتوش؟ انا جربته. شنو صار؟ مش مثلث مش تقلد. اكستيريور. لا عاو شنو عطاني؟ دونك هذاك علاش قلنا بور ديسيني لي فورم في البايثون اون سو باز سور شنو؟ انجل اكستيريور. لونغل اكستيريور صحيح. سور لونغل اكستيريور. باهي توا لو ديرني ديفي اللي باش نعطيكم تخدموه وحدكم اللي هو باش تخدموا l'hexagone. Donc écrire un code qui permet de dessiner un hexagone اللي هو 6 côtés. ولهنا الهكزاغون نتاعي شنو لونه؟ بلو. دونك تنجموا بيسكو نورمالمون الكلكم خدمتوا نتصور الكود نتاع التريونغل ايكويلاتيرال. دونك تنجموا تمشيو عليه الكود هذاك وتبدلوا فيه شي لازم يتبدل. دونك اول حاجه شي لازمك تعمل؟ اول حاجه اسمع على شنو لازمك تلوج. شنو الكالكول اللي لازمك تعمله؟ لونغل اني هو مش اي اونغل. لونغل اكستيريور. لونغل اكستيريور. وشنو هي الفورمول كانت تفكروها؟ شنو هي الفورمول كون يوتيليز بور ديتيرميني لونغل اكستيريور؟ 60 على 5. دايما هنا لهنا ماهيش على 5 عاد. لهنا 360 على لا 6. على 6. قداش تعطينا؟ ليش نكتبوا 360 على 6 تحسبها واحد زاد؟ بارا ربي معاك. احسن حل. احسن حل بالحق. علاش نكسروا في روسنا في هالقايده؟ شكونك انت سامحني؟ فوالا من قلت لكم علاش نكسروا في روسنا نكتبوا 300 على 360 على 6 وخليه طبيعي يحسب وحده. 60 نلقاها. 60 très bien. Allez-y donc.
سي بون مدام. شكون مازال قاعد يخدم؟ نصلحوها؟ باهي. اي يا وئام يعطيك الصحة. نجمو نخدمو فور اي انريج اما بوتيتر سيت نوسيون مش الناس الكل يعرفوها. هذاك علاش نخيل توا نبدا نوري لي نوسيون دو باز داكوغ، ومن بعد نفسر لكم الفور اي ان رينج ونفسر لكم الوايل ونفسر لكم الايف. علاش قلت لكم انا بالنسبه للفورماسيون هذه صحيح الباز نتاعها بيبليوتيك تيرتل، مي باش تلقاو بوكو دوطخ نوسيون كيما اللي سميتها انت فور اي ان رينج وفما الايف وفما الوايل. دونك هما دي نوسيون دو باز بالنسبه للبروغراماسيون نجمو نخدموهم مع تيرتل كيما نجمو نخدموهم مع دوطخ بيبليوتيك. معناها انتوما كسيكسيون دوزيام سيونس عملي ان شاء الله بقدره ربي ولا دوزيام انفو ولا هنا باغ اكزومبل. دونك لي زانفو لي نوسيون هذوما لي ستركتور دو كونترول هذوما باش تلقاهم في الدوزيام اني اما ماهوش مع البيبليوتيك تيرتل. باهي نرجع لتوني. الوغ قلنا اكزاغون. دونك شنو باش نبدل لهنا؟ شكون ياخذ الكلمه؟ أنا مدام تفضل امنه. زينب. زينب تفضل زينب. باهي مدام نخلي البن سايز هكاكا. اي مدام الكولر نبدلوه بلو. صحيت بلو. سامحني البان سايز يلزم نخليوه ولا يلزم اوبليغاسيون؟ جيز مدام جيز. نجمو نخليوه كيما لي ما يقلقش، كيما نجمو نحطوه كيما نجمو ما نحطوش. باهي نقدم كولر بلو. من بعد يا زينب تفضل. زينب صوتها هرب. زينب باهي زينب تسمع فيا؟ باهي زينب باش نعطي الكلمه لواحد من زملائك ومن بعد كي يرجع الكونيكسيون سافا وتنجم تاخذ الكلمه. تنجم قول لي ما نعطيك الكلمه. شكون ياخذ الكلمه على زينب بروفيزوارمون حتى ترجع؟ كان شحال قاعدين راهو. دونك ننصحكم على الاقل ناخذوا هذايا خاطر عندي لقيت شفت عندي انا دوخ اكزرسيس ماذا بيا نوريه لكم افون لا فان دو لا سيونس. دونك هاي شكون معاي؟ تفضل وي ايمي. بعد ما عملنا الكولر بلو نزيدو إيه؟ 3 فورورد و3 رايت. 3 فورورد و 3 رايت هاني زدتهم. اي واش فيه؟ نفس الموضوع. ما فهمتكش. تزيد عليهم يظل كده. حتى كان انا فهمتك نحبك تزيد تفسر باش صحابك يفهموك. مادام بويسكو عندنا 6 كوتي في تري بيان. اي في الاكزاغون نعاودو فورورد 6 مرات إيه؟ نخليوها 100 ورايت نعاودوها 6 مرات ونخليوها 60. تري بيان. دونك قلت لكم بما انه الاكزاغون فيه 6 كوتي دونك باش نعملوا فورورد 100 رايت 60 قداش من مره؟ 6 مرات. تري بيان 6 مرات. انا لهنا في الاكرون قداش عندي من مره؟ 3. دونك بقداش باش نزيد؟ 3. 3 اخرين. اي فوالا ليكزاغون. واضح؟ شكون عنده سؤال بالنسبه للإكزاغون؟
نكمل معاكم كوميم ان اوتر اكزرسيس. نحب نعمل دونك قاعدين تشوفوا البارتاج لهنا ولا ايه؟ وي مدام. نحب نعمل l'escalier. écrire un code qui permet de dessiner un escalier. Donc c'est comme homework تنجموا تخدموا octogone. Donc écrire un code qui permet de dessiner un octogone. Octogone هي 8 côtés. هذا تنجموا vous pratiquez à la maison وحدكم. ولهنا توا اللي باش نخدموه مع بعضنا écrire un code qui permet de dessiner un escalier. Donc نخليكم quelques minutes pour travailler cet exercice ومن بعد نصلحوه. بدلت لكم شويه ستيل المره هذه. اما سي توجور سي ان ديجا فو، معناها سي توجور دي نوسيون كنا ديجا فو، فماش حاجه جديده. مادام نعملوها بيا. نعم نخدموها بيا. اي تخدموها توا باش نصلحوها افون لا فان دو لا سيونس ان شاء الله. سي بون مدام. سي بون مدام. شكون معايا؟ أسمع. يعطيك الصحه يا اسماء. جست دقيقتين نستناو صحابك يكملوا. سي بون مدام. سي بون مدام. زينب قبليك قصت عليها الكونيكسيون، كان توا تحب تاخذ الكلمه باش تعمل ليسكافيي، رجعت معانا نجم تاخذ الكلمه ميساج. كملت ديجا. دونك شكون مازال ما كملش؟ السكوت عندكم مش معناها كلكم كملتوا؟ اللي ما كملش يقول لي ليه صحي، تقول لي ليه نستناك باش تحكي، باش حتى كي غلطت تعرف غلطتك فين، لازم اللي تلقى سوليسيون هكاك حاضره. شكون مازال ما كملش؟ شكون مازال ما كملش يا جماعه؟ باهي زينب تاخذ الكلمه؟ أي مدام. باهي تخي بيان. جوست خليني جو ديزاكتيف نحط التوني باش تمل عليا دقيقه بركه. تفضل زينب. From turtle import. From turtle. From turtle. Import étoile. Import étoile. Très bien. Speed 10. Speed 10. Oui. Size 6.
ان سايز 6 اي. مادام الكولر ماهوش امبورطون هوني. الكولر تحب نحطو الكولر نحطو، ميساج نحطو باش تروح بديتك تستانس بها الانستيتيوشن وتعرف اللي هي موجوده. باهي كولر بلاك. بلاك هو بار ديفو اكحل يخرج. حنبدل باش نحطو مثلا نحطو جرين اخضر. اي عادي. نحطو جرين باهي. من بعد فورورد 90. فورورد 90. رايت 90. رايت 90. نعاودوها 3 مرات. تسأل فيا ولا تعلم فيا؟ اي مادام نعاودوها 3 مرات. شنو اللي تعاودها 3 مرات؟ فورورد 90 ورايت 90. très bien. باهي نعاودوها 3 مرات. دونك هذه مرة كونترول سي، هذه 2، هذه 3. اي ونعملو في الاخر فورورد 90. فورورد 90. مدام ميساج خلينا نشوفوا ليكزيكسيون باش تعرف هي غلطتها فين. باهي ميساج انا نحب الاغلاط اللي هكا باش نبنيو عليها، ما حاجناش معناها خاطر ساعات تعطي سوليسيون ديريكت حتى اللي يبدا عامل، حتى اللي يبدا غلط مش فاهم الغلطه فين. اما كي واحد يقول حاجه غلطه ونعاونوا بعضنا باش نصلحوها وباش نعملوا سوليسيون جماعيه مع بعضنا، الناس كلها كي تتعلم وكي تستفيد اكثر. باهي زينب شنو تحب نزيد ولا سي بون؟ سي بون. سي بون. دونك جو في انغيستري هذا الاسكاليي نتاعي. enregistré. Donc, j'exécute. شنو عطاني زينب لهنا؟ ما عنديش انا جوست نتبع. اي لا ماني انا كي عملت ليكزيكسيون ماكش قاعده تشوف شنو الريزولتا؟ لا مدام مانيش قاعده نشوف. تسمع فيا اكا هو؟ مادام ما ظهرتليش. مادام نشوف في التونيمي كي تعمل اكسيون ما نشوفوش احنا. ما تشوفوش ليكزيكسيون؟ نو. ماكم تشوفوا في كاري اخضر؟ لا حتى حد ما يشوف فيها؟ نو مدام. ايه لحظه من برك. بكري مدام مش هاني تو. حقكم راكم قلتوا لي عاد. ما كي تبدا فما اشكال قولوا لي. وقلت لكم كي تسكتوا معناها كل شيء صبر. دونك هاو هكا تشوفوا فيه؟ وي سي بون. دونك هذايا الكاري الاخضر. اسكو هذا المطلوب يا زينب؟ نو. نو. شنو هو المطلوب؟ كالي اسكالي. شوف لهنا لحظه برك باش نفهمك حاجه. لهنا الاسكالي شعمل هو؟ تبعوا لي في الفلاش قاعدين نشوفوا في البارتاج ولا؟ لهنا شعملت انا هون من الاول؟ فورورد رايت فورورد قدم. ليفت. فوالا اللي اعطيني بشويه. انا من الاول شعملت؟ قدمت. دونك فورورد من بعد درت على اليمين. اش تعطيني؟ فورورد رايت من بعد شعملت؟ فورورد من بعد شعملت؟ بعديك مشيت على اليسار. الدوره هذه يمين ولا يسار؟ يسار. يسار. دونك نعمل فورورد رايت، فورورد ليفت، فورورد رايت، فورورد ليفت، فورورد رايت، فورورد ليفت، فورورد رايت، فورورد ليفت. خاطر مره تدور على اليمين مره تدور على اليسار. واضح زين؟ بعديك تعمل رايت اخرى عاد. شوفوا بعد كده تعمل رايت قداش السوري اي مثلا عندك هذيك تنقص عليها يتنقص عليها في العدد. والله بروف نقصد عليها 1.025. بلا مرة هذه 1.025 ليا انا مش ليك انت. خاطر انا حتى كي عملتها ما عملتهاش بالعام الحقيقه معناها فهمت. ما يعطيك الصحه ملاحظه ظاهره اللي انت معناها بالموان 0.25 معناها تلمون حابك هكا على البتي ديتاي وليت تركز عليهم برشا البتي ديتاي. باهي دونك هاي نصلحوها مع بعضنا. زينب سي بون فهمت سمعتي؟ بون مدام. تري بيان. شكون اخر عنده كيستيون ا سو نيفو قبل ما نتعداو نخدموا السوليسيون مع بعضنا؟ باهي دونك جو في اريتي. مادام اني عملت انا
كمل نسمع فيك. مادام عملت معناها أول ما بديت نخدم معناها باش نعمل اسكالي عملت فورورد 100 والرايت 80 10 اي والفورورد 50 من بعد معناها كملت الكل. أما حبش يطلع لي كيما كيك باهي تمنى عليا شنو عملت. فورورد لحظه برك خليني جو بارتاج الاكران تاع توني. باهي فورورد قداش 100 ومن بعد الرايت 90 اي والفورورد 50. بون انت الدروج نتاعك هذايا العتبات نتاعو ماهمش قداي. وكي جيت نعمل في الرايت آخر مرة هبطت لي لغة. اسمعي شكون معايا سمحت. ايه من عليا فاش قاعده تكتب باش انا نفهم انت شنو الاشكال اللي عندك. دونك عملت فورورد 100 رايت 90 من بعد فورورد 50 والرايت جيت نعمل فيها غلطة معناها النومبر غلط. ما قعدت نكتب النومبر حتى لين ما جاتنيش معناها نجرب فيه. اما فهمت وشنو باش نعمل ولا اي بعد. دونك هنا شنو باش نحطوا هنا حطينا رايت وشنو باش نحطوا ليفت صحيح ليفت صوتك مخصوص. نعم صوتك مش واضح كامل. تسمعوا فيا يا جماعه. وي سي بون سي بون تري بيان. دونك مره رايت مره ليفت. اما لونغ هذيك انت ديجا الدروج اللي تهبط فيه الدروج العادي ما نحكيش على دروج مدور نحكي على دروج عادي. لونغ نتاعو قد ايه 90 لونغ نتاعو 90 الدروج راه ما نحكيش على الدروج اللي يجي في الدوره بالدورات راه نحكي الدروج هابطه هكا كيما تقول انت عباره دروا. دونك اللونغ نتاعو باش يجي 90. دونك باش نعمل الدروج مره رايت مره ليفت. دونك فورورد رايت فورورد ليفت. لكن هنا ماذا بيا نحافظ على 100 ما نحطش 150 نحط مثلا يا 50 50 يا 100 عليه سينو العقبات ما يجوش قد واحده تجي طويله والاخرى تجي قصيره. فهمتني؟ فهمت. دونك هون باش نحط هني باهي باش نحي هذايا ونعمل كوبي كولي. قداش من كوبي كولي نعمل تقريبا باهي باش نعمل 3. بون انا مانيش عارفه قداش عندي من درجه الحقيقه اعملوا قد ما تحبوا. دونك نجي لهنا نعمل اكزيكوتي. بون لهنا كبرت هاي وين وصلت. سامح نعمل بارتاجي ساعه ثقه بركه يعني هو اريتي. هنا في خاص نبات فيها فوالا هذايا الدروج نقصر. شفت قاعدين تشوفوا في الدروج نتاعي ولا وي مدام. دونك جوست ماذا بيا نزيد كعبه اخرى فورورد باش يجي اسكالي بالحق. دونك نعمل اريتي نعاود جو بارتاج توني. دونك نجي لهنا فورورد. بون نجم حتى نصغر داكشي الصون كبيره نحط هنا فورورد 50 مثلا فورورد. شفتوا قداش 50 هذه ديستانس كبيره 50. قاعدين تشوفوا في توني ما très bien. Donc je vais enregistrer, je vais exécuter. باش نمشي نعمل البارتاج نتاع الاكزيكيوشن نتاعي. لحظه بركه هاي السوليوشن فينال نتاعي. تشوفوا فيه الدروج نتاعي. باهي شكون عنده سؤال اسو معناها مش اسو نيفو شكون عنده سؤال على اللي شفناه الكل ما تحشموش اي سؤال. توت كيستيون اي لا بيانفوني. نحكي على البايثون بور لو مومون بعديك تو كي توفى السيونس اللي عنده سؤال دوردر جينيرال نجم نجاوبو. تو بور لو مومون نحكي على البايثون وعلى اللي قريناه. باهي جو في اريتي لهنا لو بارتاج جوست باش نوريكم شنو باش نعملوا ان شاء الله durant les prochaines séances de la formation. دونك ان شاء الله باش نعملوا ليتوال باش نعملوا الكور باش نعملوا لو سيركل تونس. اي باش نعملوا علم تونس باش نعملوا السيركل عملتوه في الكلاس. تو نعملوا علم اخر تحب عليه باش نعملوا علم كوريا. نعملوا علم كوريا مثلا.
le cercle yin yang, le carré en boucle, ou la marque, le symbole de la marque Audi. شكون قال عملنا علم تونس في الكلاس؟ آمنة. آمنة، شكون لك ماذا آمنة تولي تقري هنا أنت السيونس نهار كيف نعملوا علم تونس؟ والله وزيت عندي الورقة اللي عطاها مسيو شنو؟ وزيت عندي الورقة تاع مسيو اللي عطاها ما عرفتش مش يصير بالعكس ساعات نجي نقول لك معناها أنا تنجم أنت بيدك تعلمني حاجات أنا ما نعرفهمش. دونك تولي أنت فك السيونس هذيك إن شاء الله كان باش تقيد معنا في الفورماسيون، باش تقيد معنا أنت ساعة في الفورماسيون ولا؟ والله نعرف تمام. شوف باهي شوف كان قيد مرحبا بيك، يشرفني بطبيعة الحال انك تكون معنا وقتها. ونهار اللي باش نعملوا الدرابو تونيزيان دونك تولي انت تورينا كيفاش نعملوا الدرابو تونيزيان، ولا نوريك كيفاش تعمل لو سيركل يانغ يونغ مثلا. نفدك عليك راهو. ايه باهي دونك جو في اريتي لهنا لو بارتاج. دونك جوست هنا اذا كان حاجتكم ان شاء الله باش تحضروا في لي فورماسيون في لي سيونس دو فورماسيون هذيا اللي هما 10 heures à 60 dinars à raison de 2 heures par jour. نجموا تتصلوا كيفي سكول pour vous enregistrer et vous inscrire. مادام دو سيونس في الجمعة. لحظة بركة جو في اريتي لو بارتاج وباش نسألكم باش نحب توا أنا حاسة ما فهمت توا ما عندكم حتى سؤال على البايثون. نعاود نسألكم من السؤال، شكون عنده سؤال على البايثون على شفناه اليوم؟ سؤال شنو مدام؟ سؤال على البايثون. جست كل فما اكزرسيسات شوية صعبة ما تونستانس. اي شوف بالنسبة للإكزرسيس ايش معناها اكزرسيس شوية صعب؟ كيما نتاع الاسكالية هذاك صعيب مثلا. شكون قاعد يتكلم؟ ايه الوغ يجي نقول لك ايه راهو اي حاجة يلزمها البراتيك. داكوغ؟ اي حاجة يلزمها البراتيك. معناها توا انا شنو ننصحكم لي زيكزرسيس اللي خدمناهم اللي خدمناهم توا باغ اكزومبل ننصحكم تعاودوهم. باهي عندكم اي سؤال بالنسبه للزيكزرسيس نجموا تسالوني، مرحبا بكم في كل وقت. واذا كان قيدت معنا باغ اكزومبل في الفورماسيون نجم تسالهم لا بروشين سيونس. باهي فهمتني كيفاش؟ اي مرحبا بك معناها. داكوغ مغير. باهي توا نحب الاسئله دوردر جينيرال. معناها ساعه اسكو عندكم دي ريكلاماسيون توا اذا كان ثم حاجه بالنسبه للفورماسيون. دونك خليني الساعه لحظه بركه